اول حاجه انا برفع الدرج دون، بحط هنا الملح، بفك البقره دي، بحط هنا ملح، كيلو ملح ماشي، وبقفل هنا الفلتر بفكه وبنضفه بعد كل غسله، وبشيل دي بنضف بعد كل غسله، وبرجع تاني احط الفلتر واتاكد ان الفلتر نزل مكانه، عشان لو كده او كده هيكسر دي اهو. دي كل فتره بسلكها بالدبوس، يا اما اشدها لفوق كده بتطلع اهي بالدبوس كده وانضفها، يا اما وهي مكانها لو انا مش هعرف اطلعها. هنا مكان الحلل، لو انا عايز احط اطباق تحت بستخدمها كده، برجع كل واحد لوحدها كده واحط اطباق. عايز احط حلل بحط حلل. هنا المعالق، واقوم جاي مرجع الدرج ده كده، حطيت ملح، هنا بحط مسحوق. هنا في شرطتين مكتوب على الشرط الاولانيه 15 والثانيه 25. لو انا هحط نص حموله يبقى ال 15، هحط حموله كامله يبقى 25. واقوم جاي قافل. هنا بحط الملمع اللي هو الزيت ماشي، ولما بينقص العلامه دي بتظهر لي على الشاشه، نيجي نشرح الغساله هوريها لك. هنا فوق الدرج اللي فوق بحط اطباق. هنا الفناجيل بتاعه القهوه برصها هنا كده ماشي، وهنا تحت كده بحط الاطباق. وفي هنا في الكتالوج شرح طريقه الاطباق. بقفل الغساله واتاكد ان الفيشه دي ما اتحطتش الا لما اقفل الغساله اهو. قفلت الغساله خلاص، اقوم جاي حاطط الفيشه دي ماشي. بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه بدوس عليها دي اون واوف، افصل واشغل ماشي. الاربع المربعات دي بتقول لي على البرنامج، يعني البرنامج اللي جاي عليه ده 3 ساعات 42 دقيقه، لو مش عايزه بدوس كده يقوم جايب لي البرنامج اهو اللي هو الشوك، مرسوم شوك اهو. البرنامج ده درجه حرارته 60 ومرسوم عليه الشوك ماشي. اللي بعده ده مختلط، برنامج مختلط تحط كل حاجه مع بعضها اللي هو ال 50 ده ماشي. بدوس كده يجيب لي اللي بعده دهون. لو انا عندي حاجه شديده الدهون بجيبها على البرنامج اللي هو على شكل الحله ومقفوله دي ماشي. الوقت بتاعه ساعتين ودقيقتين. بدوس كده 15 دقيقه دون. لو انا عايز اشطف خضار، اشطف فاكهه، اشطف حاجه جوه الغساله تديني 15 دقيقه. بدوس كده بيديني 30 دقيقه. دي لو حاجه فطرنا وحاجات صغيره فبحطها في الغساله بتخلص في نص ساعه ماشي. بدوس كده بيديني ساعه و14 دقيقه. برنامج الازاز دوت لو انا حطيت ازاز وجبته على الشوك او الدهون الازاز ده يفرقع. لازم اركز ان انا لما احط كوبايات ازاز لازم اجيب على برنامج الازاز اللي هو ساعه و14 دقيقه. خلاص فهمنا كده دول بتوع ايه. ده شديد الدهون 3 ساعات 42 دقيقه. طيب خلصنا الجزء ده، هنيجي للجزء ده. ده شديد الدهون وده برضو شديد الدهون ده دهون مش قويه، ده دهون قويه. يعني الاولاني ده 65 لو الحاجه عليها دهون بس مش قويه، دهون مش كتير. اللي فوق دون شديده جدا، حاجه ما تتغسلش بالايد ماشي. فباجي على البرنامج ده اللي هو 4 ساعات الا تلت. الجزء ده خلاص عرفناه، نيجي للجزء ده. دول 6 حاجات. ايه هما 6 حاجات؟ لما بدوس كده بيديني قرص. لو انا حطيت قرص بدوس من هنا احدد ان انا حطيت قرص مش مسحوق سايب. لو انا عايز نص حموله اللي فوق بدوس كده يجيب لي نص حموله اللي فوق، لو انا رص الحلل والحاجه فوق. لو عايز الحموله اللي تحت بيجيب لي النص اللي تحت ماشي. بدوس كده حاجات البيبي، الحاجات الاطفال ماشي. بدوس كده لو انا عايز اغسل اعقم الحاجه اللي موجوده جوه الغساله ماشي. بدوس كده دوسه تاني شطف اضافي، لو عايز اشطف الحاجه تاني، الحاجه اللي موجوده عايز اشطفها تاني ماشي. يبقى احنا السته دول ليهم طريقه والجزء ده ليه طريقه. طب انا خلصت هنا وهنا، بقوم جاي دايس ستارت عشان تشتغل. ادي علامه الزيت اللي احنا شفناها جوه، وادي علامه الملح اهي. لما يبقى الملح ناقص دي بتنور، لما يبقى الزيت ناقص دي بتنور ماشي. يا جماعه المفروض الغساله دي تشتغل دلوقتي دوره على الفاضي الاول ماشي. هنجيب برنامج صغير عشان نشغلها عليه اللي هو 30 دقيقه اهو، اللي هو ده 30 دقيقه. لا عشان تبقى ايه، واقوم جاي ايه دايس كده ماشي. كده الغساله هتشتغل نص ساعه ماشي. هنسيبها شغاله نص ساعه، هتنزل بقى 29 28 26 لحد ما تخلص خالص وتدي تيت تيت تيت، وبعد كده حضرتك تستعملي الغساله. ودي كانت طريقه تشغيل وشرح غساله الاطباق تورنيدو، المنتج اللي لسه نازل جديد، اللي هي بتكفي ل10 افراد، من اطباق وحلل وشوك ومعالق وطاسات وكوبايات، طبعا بضمان توشيبا العربي. ودي كانت تجربتي مع غسالة الأطباق الجديدة. أتمنى أن انتوا تكونوا استفدتم، والسلام عليكم ورحمة الله.